اقول لك صاحب، البنات من يشوفون الصرصر شوي يسوون؟ اوه صرصور. شلون شلون؟ اوه صرصور. ياهو الاحلى مني؟ هذا احلى منك. خو انا ما حكيت. هذا بدير الغير مسلح احلى مني. ما نريد جنة للصبح تسهر على التليجرام، جنتنا لازم ب 12 تاكل عشاها وتنام، والنوب تقعد للصبح تطبخ وتمسح للبيت. هو العرس مو بس رقص ومسامر الشوكليت، واللي ما يسوقه مرضعه ما ينفع وياه حزام. عمد سمعيني شبيك، ما حد بقدي دارك، اعرف طبخ واعرف غسل واعرف خبز، بس لو صرت جنتكم. عمه ولك ماي العين، ابنك احبه من سنين، نطلع سوا ندخل سوا، زوجونا لا نفضحكم. تعال، الجهال كلهم جو من المدرسة وانت توك جيت، وين كنت؟ وصلت ست هيفاء البيت. شنو وصلتها للبيت؟ شلت لها العلاقة مثلا؟ لحقتها طبت بقلبه بعد، هي غير الشكشك. وحبوب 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 شهرتينا تلبسي. فلسطين بعيد المرأة. لك هاي المرأة إذا تفتح قلبها حب وحنان، وإذا تفتح إيديها دفء وعاطفة، وإذا تفتح حلقها جيب الزلمة اللي يسده. يا بنية يا بنية يا بنية. شو تريد شاعر؟ انت يومية تداومين من هنا؟ يومية دوم هنا. حتى الجمعة؟ حتى الجمعة. ام داني وانا مقضيها بالمتنبي. شنو اسم امك؟ تخسى عيب. زين اذا تزوجت شنو تسمي بنتك؟ اسميها بثينة على اسم امي. عليك ردت تكحلها عمتها. خير رحيمة. في امان الله. الو نعم. الو. ايوه. Bonsoir. وانا بايدك اكسسوار. كيفك؟ الحمد لله. يما يما، اجوا خطابة على اختي وشحتتهم، قلت لهم اختي ما تقبل تتزوج الا بنور الزين. خايبا على ابوك يابا، حتى نور الزين هسه ياو يقبل يتزوج اختك. بالعباس ابو فاضل، لا ما حد طال القسمة، بالعباس اخزيكم وشر. يما يما، اجوا خطابة على اختي وشحتتهم، قلت لهم اختي ما تقبل تتزوج الا بنور الزين. خايبا على ابوك يابا، حتى نور الزين هسه ياو يقبل يتزوج اختك. بالعباس ابو فاضل، لا ما حد طال القسمة، بالعباس اخزيكم وشر. احنا عندنا الشاب باوروبا من يخلص مكالمته من حبيبته يخلي التليفون على قلبه. احنا عندنا اول ما يقوم التليفون يعاين على الرصيد. ليش؟ مو متداين 500 من الشركه. كروري بالشارع طلع. ولك روح صيح كروري لا يقتلون الجهال. قتلوا جهال المنطقه. شوف مو قلت لك راح يقتلونه، روح صيحه. وجع. ولك هذا اخوك الصغير خطيه. المن طلع. غير ضوجه بالبيت قاعد وساكت، وين يروح الولد؟ ضاعن عالم. ولكن على ابوك يابا، حتى كروري تروح تدور النعال ب2000 مشتريته. مامون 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 مامون. بناي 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 بناي. ويبني ويبني بيت بيت. أديب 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 أديب. مامون مامون. هيك هو قل لي المعلمة يا أبو أم داني مامون مامون. انا ما اتحمل عصبي وحق الحسنات والسيئات. الله، هذا الشاب شقد حلو، يا الله دا يصلي، كون كل الشباب يعني هيجي مثلي. غير انا ما احكي. مو صلي ها. كريم وبالكرم معروف وحاير شردة وصفنك، او مو انا اللي قلتها الوادم سولفت عنك. تفرح لولفا صعبات والزينات يردنك، هاو بعيني وشفت بعيني شال مفطح لدي. هاي باب مقطع مشغل. ابغى انت وابوك فاهي. شغلت مشغل مقطع. ما نشغل مقطع. تذكرين ابوك قبل 20 سنة شافاني انا وياك بالكافتريا؟ اي اتذكر. قال لا تتزوجها لو اوديك سجن 20 سنة. اي اتذكر اتذكر. هسه انا طلعت من السجن، شو اللي بهالورطة؟